كيف حال الحب معك؟ أنا عايشة أجمل لحظات حياتي، فترة حياتي للأمانة. يعني قلت لك أنا الحب بعد ما صرت أم شعرت بقيمة هذا الحب. شوف، ما أحبك وتحبني وقلبي يدق عليك، هذا كلام فاضي وما موجود ومؤقت وياخذ من عمرك كله فترة بسيطة. الحب الحقيقة حب العشرة، إنك تعاشر هالإنسان تبقى وياه طول السنين، هذا الحب الحقيقي. عشيري، هذا الإنسان حتعاشره أو لا؟ هذا الإنسان لو مهما أذاك اقعد ويا نفسك، تتخيل نفسك بدونه؟ تقدر؟ هالمصيبة. هذا الحب، إنك ما تقدر تتخيل نفسك بدونه برغم عيوبه ومشاكله ومساوئه، ما تقدر. فالحمد لله يعني أنا أعيش في لحظات جميلة، وكانت تمر أكيد مشاكل، بس هي كانت من صالح أي اثنين يراجعون حساباتهم ويشوفون وين أخطائهم حتى يعدلوها.